السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم هيثم إبراهيم من قناة هيثم إبراهيم. مبدئيا هبقى مبسوط جدا لو تدعمونا باشتراك في القناة وتعملوا لايك وتحاولوا تشاركوا الفيديو على قد ما تقدروا. فيديو النهاردة صغير جدا مش هيعدي 6-7 دقايق بإذن الله، عن أكتر 10 أخطاء بنعملها إحنا كبياعين أو ناس بنتعامل دايما مع العميل. العشرة هم، معلش الخط مش أحلى حاجة بس يعني إيه، دايما العباقرة كده. أول خطأ، جملة بتقولها دايما لعميلك: استنى أفهمك. طبعا جمله بتبين اللي قدامك قد ايه ان هو مش فاهم وقد ايه ان هو مش ذكي وان امكانياته الفنيه او امكانياته الاستيعابيه ضعيفه جدا. بلاش تقول الجمله ديت لو سمحت. تاني جمله او تاني خطا بنعمله ان انت دايما بتفضل ترغي وما بتسمعش عميلك. بتيجي وفاكر طبعا فكره ان ايه، ان البياع الشاطر هو اللي بيفضل يتكلم وكلامنجي وياكل ودان العميل. الكلام ده يا جماعه كان زمان خلاص، انسى الكلام دوت. دلوقتي افضل بياع في الدنيا واللي بيعرف يبيع هو اللي بيسمع العميل بتاعه بشكل كويس، يعرف مشاكله ويعرف ازاي هيقدر يفيده، سواء الافاده ديت شخصيه ليه هو على المستوى الشخصي او كمان افاده للشركه او للمصنع اللي انت بتبيع له منتجك. تالت حاجه بقى، ان دايما تلاقي بري سيلز او مهندس او سيلز او اي حد عاوز يبيع اي منتج، مندوب مبيعات، راجل شغال في اكبر شركه بيبيع منتج بشكل معين، يمسك المنتج ويجي يقول له والله المنتج بتاعنا دوت فيه مواصفات 1 2 3 4 واحنا احسن من غيرنا واحنا مش عارف ايه. طب انا استفدت ايه كعميل؟ لازم تكلمني انا كعميل استفدت ايه منك؟ استفدت ايه على المستوى الشخصي؟ لما انا النهارده اجي اقول لك اوكي واجي اقول للناس بتوع المشتريات بتوعي تمام جيبوا من المورد دوت، انا شخصيا هستفاد ايه؟ انا شخصيا جوه الشركه بتاعتي هستفاد ايه؟ هل انت كده بتقول لي ان انا اشتري المنتج بتاعك دوت عشان انت شايف بس ان المنتج دوت كويس، ولا كمان عشان المنتج دوت ممكن يخليني اترقى في مكاني، ممكن اخد السوكسي وابقى اخد الباور الكبير جوه شركتي، باور معنوي يعني؟ دي اول حاجه. تاني حاجه كمان، الجهاز دوت لما انا هاجي استخدمه عندي في مكاني في مصنعي او في شركتي او في اي مبنى اداري، هيفيدني بايه؟ هيفيد مؤسستي بايه؟ بمثال بسيط، انا النهارده رايح ابيع مثلا منتج او رايح ابيع سوفت وير لواحد صاحب شركه. هروح للراجل صاحب الشركه دوت وانا قاعد مع الديسيجن ميكر بقى، قاعد مع متخذ القرار، هروح اكلمه: اصل انا مقدم سوفت وير للحسابات وده مفيد جدا وافضل من غيره، وافضل اتكلم ولا اجي اقول له ان انت السوفت وير دوت لما تجيبه هيزود ارباحك. اتكلم بانهي تون؟ دي مهمه جدا جدا. انسى ان انت تتكلم عن مميزات منتجك، كلم عميلك عن هيستفاد ايه من منتجك. رابع حاجه، ان انت ما تردش وقت لما بيكون في مشكله على العميل. يعني ايه؟ كل الناس بيبيع عربيه العميل، بيبيع له وحده عقاريه، بيبيع له كاميرا مراقبه، اي نوع، بيبيع له حاجه تبع الانشورنس او تبع اللايف انشورنس وتبع التامينات على الحياه يعني. بتبقى جميل جدا وبتفضل تتكلم معاه وتفضل دايما بترد على تليفوناته وصباح الخير يا فندم وتحياتي ومساء الخير وورود وقلوب والدنيا جميله. اول ما يبقى فيه مشكله او عميلك انت حسيت ان انت مضايقه دلوقتي، بتختفي، تيجي ايه تبرر دوت: اصل انا ما بردش على التليفون بعد اوقات العمل، اصل اوف ايه العملاء الرخمه دول اللي بيتصلوا في اي وقت. باشا انسى الكلام دوت لو سمحت. انت النهارده عندك مشكله، رد على عميلك قول له معلش انا عندي مشكله، هشوف حل واحاول ارجع لحضرتك. خامس حاجه، ودي مشكله كبيره جدا، ان انت دايما بتتكلم مع العميل على عقله الباطن، على العقل الواعي. العقل دايما اللي صاحي، تفضل تتكلموا في ارقام واحصائيات، لا، كلموا في العقل اللاواعي. العقل اللاواعي دوت اللي هو العقل اللي دايما بيحركه العاطفه والحب والكره، المشاعر. هو ده العقل اللي احنا كلنا بناخد بيه قرارات. على فكره العقل اللاواعي كلنا بناخد قراراتنا بالعاطفه. انا ممكن اكون مستريح لحد من البياعين اللي جه اقنعني مثلا اشتري العربيه ديت، وممكن العربيه ديت تكون اغلى من عربيه تانية اتعرضت عليا من بياع تاني، بس عشان البياع الاولاني دوت عرف يعاملني كويس، عرف مدخلي وقدر يستحوذ على تفكيري واحاسيسي. النقطه ديت مهمه جدا، ما تشتغلش مع عميلك على ارقام بس. النقطه بعد كده، دي حته كده يا جماعه دايما بلاقي الناس بتتكلم فيها، ودايما تفضل تحلف كتير مع العميل. لو سمحت ما تحلفش، لو سمحت ما تحلفش. تفضل تقول له اقسم بالله العظيم 3، والله احنا احسن ناس، لا ازاي الحكايه ديت، مش ممكن. بلاش حلفان. الذم وذكر مساوئ المنافسين. تقعد مع العميل عشان تبين ان الشركه الثانيه وحشه، اصل دول بيغسلوا فلوس، اصل انا دول عليهم قضايا، اصل عليهم شيكات. مالكش دعوه، مالكش دعوه. انت كده بتاكد له فكره ان انت قد ايه خايف من الشركه اللي بتنافسك، وانت كمان بتحاول تطلع فيها نقطه فاصل. والعميل ساعتها هيقول لك وهيهز دماغه وخلاص، ما هو بيشتري معلومات. بعد كده ان انت تذكر سعر البرودكت بتاعك او الخدمه بتاعتك اثناء البرزنتيشن اللي انت بتعملها مع عميلك.
لو سمحت ما تعملش الحكايه ديت. انت بتفصل عميلك وبتوصل له رساله انا سعري بالشكل الفلاني، مش هيكمل معاك البرزنتيشن، هو خلاص بقى عمال بقى بيترجم الارقام والسعر اللي انت قلته دوت على البادجت وازاي هيوفر ويقارنك بغيرك. لا، انت بتعمل برزنتيشن، لو العميل جه سالك حاول تودي الامور في نقطه تانية، سالك مره التانية برضو بتتكلم تكنيكال وبتحاول بذكاء وبشطاره ان انت ما تردش على السعر. ممكن بعد كده لو قرر بقى الموضوع المره الثالثه او الرابعه اقول له حاضر يا باشمهندس او حاضر يا فندم هذكر لحضرتك السعر بس بعد ما نخلص البرزنتيشن عشان ما اقطعش حبل تفكيرك. كمان حاول ما تنهيش البيعه في التليفون، ودي دايما مشاكل بتحصل التيلي سيلز، بيبقى او اي حد لسه بيكلم العميل لاول مره وبيحاول ياخد منه ميتنج عاوز يخلص معاه كل حاجه في التليفون. مين قال كده؟ في العصر اللي احنا فيه مفيش الكلام ده، لازم تقابل عميلك ولازم يبقى فيه فيس تو فيس ميتنج، تقعد معاه وتفهم منه وتعرف ابعاد المشكله اللي عنده وازاي تبين له ان انت بمنتجك او بخدمتك او بالبيعه اللي انت عاوز تبيعها له ديت هتفرق معاه بشكل كبير جدا. اخر حاجه، مفيش صبر خالص، مش مستحمل عميلي لقيته كرر اسئلته او نفس السؤال كرره كذا مره، اوف بقى ده عميل متردد جدا، ده عميل مش فاهم حاجه خالص. باشا انت النهارده لما العميل يبقى فاهم والراجل دنيته جميله هيروح لك ليه؟ ايه اللي هيفرقك عن غيرك؟ لو سمحت بلاش الكلام دوت. دول اهم 10 اخطاء و10 حاجات يعني معظمنا بيقع فيها لما بيبيع للعميل، سواء بقى انت كسيلز او سواء انت النهارده كراجل بري سيلز، وهنبقى فيه فيديوهات مخصوصه للبري سيلز حبايبنا يعني ودورهم ازاي في الصناعه، لان في ناس كتيره بيبقى متلخبطه دور البري سيلز وبين دور مهندس المكتب الفني. يا رب يكون الفيديو عجبكم ومنتظر رايكم في الفيديو، مين فيكم عمل الاخطاء ديت ومين شايف ان في اخطاء تانية ممكن ناخد بالنا منها. ما تنسوش تشتركوا في القناه، هتدعمونا يا جماعه، لايكات كتير وشير للفيديو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.